Oui، السلام عليكم les hommes، واش راكم؟ كيف vous allez bien؟ ان شاء الله تكونوا بخير les hommes. Alors حبيت نهضر لكم على الضربة ال deuxième كيما ضربت على اليونان، فاهمين les hommes؟ L'essentiel دوك نبداو نديرو الفيديو، نهضر لكم على الضربة ونخليكم هذا الفيديو دوره خفيفة وراني عايش انايا. البارح عايشين في صام، صحابي عايشين في صالة، اليوم عايشين في صال. La douce ما بقالها شي في صاي، طايح حاير في اللي صار وشي راس غلقت الاتصال. عارف راح يلحق ال message، بكيت كي فهمت ما كاش لي صارح، دنيا هاربة بالنصاب. ماما رحتي ما كاش لي صار، قتلو قلبي في حصار، اليوم نطالب بالقصاص. ربي اسمح لي داير معاصي، ربي اسمح لي نجهر بيها كي نطيح نطاسي. خلاص مذنوبي j'en ai assez، nostalgique عايش في passé، نحس بغاشي يدور في راسي. ما تبكو عليا في مماتي، ما تبكو عليا اني فرحان حنشوف ماماتي. بابا اسمح لي كي حكيت حياتي، بابا اسمح لي لا سمعتو تقصت بكلماتي. Normal كلش جايز normal، يا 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 normal كلش جايز normal، يا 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 normal كلش جايز normal، يا يا يا. قبل ما نبداو اللي بغينا زعما دير هذيك تاع abonner، هذيك يعفس عليها برجلو ولا بيدو وحده مزاج، عفس عليها مليحة. فاهمين les hommes؟ دير abonner ولا دير subs، ولا ما حبش يدير normal عادي يدير j'aime لتحت. L'essentiel نهضروا اليوم على الضربة تاع اليونان كيما ضربت المرة ال deuxième. يا les hommes انا المرة ال deuxième كنت عايش في الحدود تاع اليونان هذه في ايديرنا. يا ما كنت عايش مع ذاك التركي منا كيما قلت لكم، هما بغاو يضربوا على بلغاريا وكامل، وانا بغيت نضرب على اليونان. كيما كان الحال كنت موجد شوية صوالح، كانوا زعما ديسيدينا كاع غدوه نضربوا على بلغاريا وما كناش متفاهمين مليح وكاع. انا واش درت؟ من غدوه نوض الصباح نافيكيت زوج les power bank، طف قلح direct، شريت شوية تمر شيكولا قلح direct، فاهمين les hommes؟ دقيقة les hommes غنوريكم راني على حسب وين درت لكم فيديو قبيل، شايفين les hommes؟ L'essentiel ايوا قلحت نمشي، كانت 3 تاع العشية كيما قلحت ولا 4 من دوك الجوايع، كنت صايم مرمضان. ايوا رحت للحدود بديت نمشي، رحت على الجهة تاع البوسنة، ماشي الاكراد، الجهة تاع الاكراد، رحت على الجهة تاع البوسنة. البوسنة هذه قرية جاية في ايدرنا، جاية في ايدرنا مع السياج تاع اليونان، فاهمين؟ شغل من ديك مشيت ال pont الاول pont deuxième. ايا ورحت عند الشباك، قعدت كان عند الشباك واد، كان قرط عالي واحد المتر على الارض. ايا انا بقيت قاعد عندها، كون فاهمين les hommes؟ بقيت قاعد راني باسط متخبي حتى جات الدورية ديال اليونان، جات واحد الطوموبيل تاع العسكر بقات مقابله ال grillage، فاهمين les hommes؟ بقات مقابله ال grillage. ايوا انا واش ندير؟ قعدت متخبي هكا وهي تسنى في كاش حراقه زعما يجوا ماسو، سبحان الله عاد وصلت قبلها وانا متخبي في الحشيش وهما ماشي شايفين. وهي قد المغرب هنا هما راحوا، كي راحوا هما فهمي les hommes كيما قلت لكم كنت قاعد عند الشباك من الناس سنيت المغرب يأذن، المغرب أذن كيما كان الحال، ضربتها بشبعه، كليت تمر الشيكولا شوية خبز ديتو معايا، زوج قرع ما ديتهم، وانا خليتها غرامة. ديك الدورية راحت وقعدوا يجوا الدورية، يقعدوا يدوروا من داك 5 دقائق في وحده، من داك 10 دقائق، من داك maximum عندك ربع ساعة ولا نص ساعة maximum، مستحيل يفوتوا نص ساعة ما تفوتش دورية، من داك la police ومن داك عسكر. كيما كان الحال الناس خسرت هاك طف طف، هديت نجري خايف ميت قلبي يضرب، بديت نتعلق مع الشباك نقصت رميت روحي، هديت نجري. هذيك تبان لكم غابه كاين اللي يشوفوها، ومن هذيك ماشي غابه، ذاك واد صغير ناشف فيه الشجر، هذاك واد ناشف. بديت نجري قاعد فما في الواد، ايا حتى الدورية جات، بداو يمشيو يضوك، تشوف تبدا تمشي وتشوف الدورية، يا رباني قلبك كيف يبدا يضرب، يا رباني قلبك يبدا يضرب، تنخلع كي تشوف الدورية. ايا كيما كان الحال بديت نتسلل بشوي طاف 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 طاف، رحت كاين واحد الواد وفيه الماء وفيه الجراين حاشاكم وكاع، رحت على حسابو شغل كانت راه صغيرة على حساب الطريق تدوري. كان عندي تليفون تاعي يا les hommes سيمو بلا ال maps، شغل عندي الخريطة ال maps، انا نشوف الخريطة بصح مانيش عارف وين راني انايا، بصح كنت نقنص شغل نعبر على حساب الطريق وكاع، فاهمين نمشي ايا وهكاك وقلحت normal. الحرب لازم تكون باغي توصل. ايا كيما كان الحال بديت نمشي تحت كيف يسموها نيو فيزا les hommes، نمشي تلقى البصل تلقى الصوالح، راكم فاهمين les hommes. في National Geographic يا les hommes هما عايشين تاع الحياة اللي من استطاع وكاع، ومنين داك تفوت عليكم تيرا ترمي القرعة. حنايا عايشين حقيقة حقيقة، ما كاينش ماكله منا، الجوع البرد الاكل ما كاش، ولي في الطريق ولي يحرقوا كي ياكلوا باش ما يموتوش، ماشي ياكلوا باش يشبعوا، فاهمين les hommes. المهم بديت نمشي طاف، نمشي في طريق وبعد طلعت للرايات ال train. كيما طلعت للرايات ال train بديت نمشي معاها، كاين واحد القنطرات جايين تحت الرايات ال train، وشتا كانت تطيح عليا اجمد glacier يا les hommes. دخلت تحت واحد الرايات، شعلت النار منا، خفت غير اللي يجوا ليا برك ومن بعد شعلت النار بديت نسخن وبديت نقبض فحمه يا les hommes، بديت نكتب في اسمي اللي يجوز من فما تحت الراية. لقيت الناس حتى تلقى نار مقبل وكاع فاتو بزاف ناس، يلقى قصة لصلاح الدين، يلقى حتى واش من نهار كتبت la date والنهار 2020، فاهمين les hommes، واش من الشهر واش من نهار اني كاتبها فما تحت. هيا كملت نمشي مع الراية ال train، دخلت اورسي هذا بدا ينبح واحد الكلب، حتى درت هكا خسرتي حتى شافني مولاها، بديت نخسر هكا. دخلت للمدينة فما نافيكيت بسكلات ديتها، بديت نمشي حتى عيانه سقطت، نافيكيت بسكلات اخرى اتقلش فما ديت بسكلات اللي عجبني، وناس صحاب دراهم كذبوا علينا يقولوا لنا فقراء. كيما كان الحال خرجت من الاورسيادا بديت رايح على حساب l'autoroute، انا رايح شغل maps على بالي نتبع l'autoroute نتبع في البلايك، على بالي ندخل تيسالون، فاهمين les hommes. نمشي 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 كيما كان الحال حتى لحقت 4:30 واقيلا بسكليت. اجبد يا البرد بالله، اجبد برد في الهبطه اللي لك في 70 تحسب راني بسافوني ولا. ايا كيما كان الحال les hommes، كيما قلت لكم نمشي حتى لحقت واحد القرية، بديت شو القرية جاية على l'autoroute، في المطار تمشي هكا حتى خزرت فيا مرقت لي بلي حرة، وانا كنت كنشوف الطوموبيلات كاين ذاك الحدايد اللي على l'autoroute، نرمي البسكليت من فم ونتخبى. كي شافني مشيت واحد 5 دقائق تغطيت ولا شفت الطوموبيل جاية رميت تخبيت حتى شاست وربعه la police، طوموبيلات la police جاية. هيا غفيتو عاودت ركبت قلحت نمشي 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 حتى les hommes، بقيت نمشي حتى قبضتني la crampe في ال jambe، بديت ما نقدرش نمشي، ما نقدرش، انخلعت في حياتي ما صراتليش كو كيما هكذا. هيا les hommes كيما كان الحال رحت للواد، حاشاكم الواد، رميت البسكليت هذيك الخرشه، رميت وجهي على وجهي، داير cagoule، درت ال cagoule بحال كيما تاع les gendarmes تاعنا ولا، وغطيت حاجة بعينيا باش الضو ما يضربنيش باش نرقد، ورقدت ليغو قلعتهم غطيت بعينيا. المهم مونطي في رميت روحي في الخرشه ورقدت فوق الخرشه، فوق عيان ميت داير. كانوا الصباح تمونطيت بالبسكليت وشغل انا من بعد الصباح بديت نمشي في النهار، مشيت في النهار ما بغيتش نمشي من l'autoroute والتمريض و la police ظلوا رايحين نولي كل 5 دقائق رايحين نولي رايح. بديت نمشي مع الطريقة البيضاء، راكم فاهمين les hommes. بديت نمشي شغل كنت وحدي وكاع ما يقولكش راه حراق. بديت نمشي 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 حتى لواحد المدينة، حتى واحد السيد قارا قدامي قلت لكم les hommes كنت نبدل في الكراطه كامل رايح رايح رايح. ايا كيما كان الحال بديت نقرب الكسندرا بولي، من داك شوف زعما 70 كيلو مازال، من داك 60 كيلو باش تمشي ديك 10 كيلو يا رباني. من داك تسيمو بلي يشوفوني la police انا شوفوني يجروا مورايا، منا نهد نجري نتخبى في الغابة البرد يقطع منا. من داك ندير هكا نشوف العسكر فاتو ما شافونيش معمرها la police. ايا وهذا المرة التالية شافني البوليسي بدا يهضر معايا، you want to go تيسالونيك؟ قلت له yeah، قال لي okay come here. يا تفوت يا رباني شو تهضر سيدي احمد؟ قلت له okay، وانا نبعد غير بشوية ومن بعد رميت في، قلت له اي كانت ما نقدرش نطوف، قلع رميت روحي في هذا القصب، بقيت نخبي تحت الشجر منا وبقى يحوسوا عليا. لحد المغرب ما خرجت، قطع مقلاصي يا رباني واحد البرد ما نحكي لكمش les hommes، والله ما نحكي لكمش شحال البرد. ايا كملت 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 نمشي. منين ذاك خطره واحدة المرة l'action يا les hommes، هديت نمشي، وصلت لواحد المدينه، عيان ميت، رميت روحي رقدت على برا شوي، حتى كيف فطنت الصباح لقيت caserne تاع عسكر قدامي ولقيتها معمره la police هذيك المدينه. عشيت قاعد فما وحتى طاح الليل باش خرجت. بديت نمشي في الليل، نمشي نمشي نمشي. منين داك تشوف طوموبيل تخبى، منين داك تشوف كاميو تخبى، منين داك تبات في غابه، منين داك نبات تحت l'autoroute. شفتو les poteaux تاع l'autoroute؟ نشعل النار خفيفة تحتهم ونرقد. l'autoroute روكارات نرقد تحتهم، كبار روكارات ماشي صغار هكا، فاهمين؟ normal طومبا مع طون. نمشي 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 les hommes، حتى بقى الكسندرا فيها 10 كيلومتر، فاهمين les hommes؟ مازال 10 كيلومتر، الشتا بدات تطيح، تشمخت منا، البرد يقطع. الناس شايفيني في l'autoroute نمشي، انخلعوا، شوفوا ذا في الشتا يمشي منا. National Geographic حقيقة، ماشي تاع افلام ولا، فاهمين les hommes؟ كيما كان الحال، دخلت لواحد الخربه فما زهدرت نار، دخلت القرية نمشي وخليت النار شاعله، قلت كش ما نافيكي، شفت من دايرين، خلعت من دايرين حتى صدقت خانجه. هذا شافني هذا الراجل، قلت له الكسندرا، قال لي 10 كيلومتر، OK go روح، 10 كيلو روح go. انا وليت ديك الخربه ضربتها برقده، حتى كيف طنت الصباح صبت لاديداس في النار انحرقت. هديت نمشي بالحفاط، تشليد البرد بالحفا، رايح البرد في الحشيش، رايح بالحفا. دخلت القرية جبت واحد الدجاجة يا les hommes، ديت دجاجه كلب بونكو، قال لي هاي من بعد الكلاب معمره كلاب اليونان، ما كاش دار ما فيهاش زوج كلاب ولا ثلاثة. l'essentiel ديت الدجاجه، هديت ديك الخربه قطعت ذبحتها، بسم الله الله اكبر منها، هديت من طل الشمس وذبحتها يا les hommes. كليت نص وخبيت نص، لويت عليه sachet رميتو في الكربه يا les hommes، وكملت نمشي. خطره يا les hommes في الطريق كنت في الغابه، اقسم بالله كي طليت هكا الصباح، شفت الشمس طلت من دي الجهه، شغل الغابة دايرة، ونحسب لي الشمس طلت من دي الجهة وهي طلت، حسب لي راه الغرب منا، حسب لي القيامة قامت وانا الاخبار تلمو. ضربت بزاف وحدي في الغابه، ما نتصل مع حتى واحد. المهم نكملكم، كيما دخلت تيسالونيك، كي دخلت تيسالونيك الكسندرا، قلت لكم تيسالونيك les hommes، كيما قلت لكم وصلت الكسندرا بولي. ايا بديت نكمل في الطريق، ظلمت عليا في الخرجه واقي نشفالها في واحد الكراج في الخوخ وكاع من الجنانات وكاع، ضربتها برقده. الصباح normal نوض ديبريت قلع بديت، ايا خلاص كانت لحقت بيا 9 ايام ولا 10 ايام دايما وحدي، خلاص ديغوتيت، بات وحدك واحد ما تعرفوش، الماكلة ماشي مليحة، خلاص دي ولات لي من فما صوتيت، بديت نمشي مع l'autoroute ديالي، la police بدا يفوتو عليا ما يحبسوش. انا خلعت يا روحي، منين داك فوت على واد، منين داك شغل باش نقاطع ماشي ندور كاع، هاي وذني هاي وذني، منين داك فاهمين les hommes؟ نروح طاف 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 نمشي نمشي نمشي. كي بديت نلحق الكومونتيني سمعت الاذان وخلعت، حسب لي راني نحلم جسمي رعش. زرت هكا بديت نشوف الجوامع، بديت شغل قرى تركيه وكاع تاع اتراك، ما شاء الله والله ما شاء الله. بديت نقدم راني معاهم طاف طاف، رايح نقدم قدم قدم. كي طاح المغرب شوية لحقت لواحد القرية، دخلت هكا الدار الاولى لقيتهم غارسين برا الشلاضه وكاع الصوالح الفول، دخلت ضربتها بجمعه وخرجت. رحت القرية فما قلت له، دخلت المغازيني قلت له ekmek منا، هما اتراك يهضروا بالتركي. كيما كان الحال قال لي راه يصلي، قال لي 5 دقائق، وانا كنت رمضان جي على الميت من رمضان في راسي. ايا les hommes كي جا هو كمل الصلاة دخلت ليه من بديت نعمر، طاحت 9:75، شفالها 9.75، قال لي عطيني 59، قال لي بقى على 25 سنتي. جبت ديك الصرف رميتو بدينا نحسبو، قال لي نقول لك حاجة، عرفت كاع الصرف، قال لي روح غلق نصي عليك، رباني خلع. جيت خارج حتى واحد التركي واحد اخر ماشي كاع كيما تاع تركيا، سبحان الله، هذوك هما تاع كيما نقولوا ارطغرل اتراك تاع الصح، هذوك هما اقسم بالله تبدا تشوفهم تخلع. جيت خارج التركي واحد جاب لي كلاس برا، جاب لي كسرة تاع الدار هكا في الجبل، والله فيا دخلت هكا normal. بديت خارج رحت وين كنت الفول وكاع فما كانت كاينه خربه، ايا رحت فما بسطت ماشي مأمن ماكله اكل، بديت ناكل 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 ماشي مأمن حتى في الليل برد. كنت naviguer خربه مغلوقه لازم تكون مليحة. هذه تكون طن وانا نقول لا اله الا الله محمد رسول الله. كميساري تضرب. المهم les hommes كيما كان الحال franchement كيما كان الحال يا les hommes. ايا المهم يا les hommes كيما كان الحال كيما قلت لكم، رحت من هنا في الليل برد، خرجت برا لقيت حبست وحده فيسبا بلا les vitesses، تاع les vitesses. وانا في البلاد كنت نكسبهم غير هما les hommes، نكسب فيسبات. ايا الفيسبا هذيك تاع les vitesses درت هكا طب ضربتها نوضتها، نعرف شغل نوضهم بلا مفاتح، نوضهم les فيسبات تاع les vitesses، نكسبهم غير هما اللي في البلاد تاع les vitesses بلا les vitesses، سيمفوني ماجيك l'essentiel. نوضتها كيما كان الحال يا les hommes، ضربت première عن و l'essence فيها، هيا قلعت.